السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحه مزيان؟ كلشي تمام. اليوم الخميس، ما باقي والو رمضان ان شاء الله. فاليوم غنعمل ان غون نيطواياج ان شاء الله للكوزينه. البارح حكيت لمينيو تهنيت منه الحمد لله. واليوم غنتبالا بالكوزينه، لكن قبل انا بغيت شي حاجه حلوه ناكلها من بعد ما نكمل كاع التماره. فقلت علاش لا نصايب واحد الكيكه. فهنايا عندي واحد المول اللي دهنته بالزبده وبالطحين، وغنعملو في الفريغو. حشنا في 3 د البيضات اللي خاصهم يكونوا بحرارة المطبخ. انا خرجتهم في الصباح قبيلات. وشيشة ديال الملحة. حشنا كذلك في كاس ديال السكر سنيده. وغنطربوه البطيخ الكتريك مزيان مزيان. تقدروا تعملوا في الكاس تاع البطيخ. غنضيف كاس ديال الزيت مع مرشي. غنطرب مزيان مزيان تتغير اللون ديال البيض يولي ابيض. من بعد غنحيد البطيخ وغنستعمل غير الفوي تاع اليدين، طراب اليدوي. وغنضيف واحد الكاس ديال العصير تاع الكليمونتين. نخلط كذلك مزيان مزيان. وغنضيف عصير ديال الحامضه اللي حيدت لها لوزاس ديالها وعصرتها. الحامض كيعطينا الطراوه الكيك ديالنا، كيجي هشيش وخفيف. غنضيف الدقيق. هنا زدت الكاس الاول. نخلط مزيان مزيان. ومن بعد نعاود نضيف الكاس الثاني. وديما نغربلو الدقيق، واخا كيكون مغربل من قبل كنغربلوه مره ثانيه. هنا ضفت نص كاس تاع الدقيق. في المجموع عملت 2.5 كيسان. ديما العبار بكاس تاع العنبه تاع اتاي. هنا ضفت لوزاس ديال الحامضه اللي عصرتها من قبل، وجوج خناشين تاع خميره حلويات 14 غرام في المجموع. غنخرجوا المو تاعنا من الفريغو مباشره نفرغوا فيه الخليط. انا من قبل خليت الفران كيسخن على درجه الحراره 180. يلا يسخن غير واحد شويه، ماشي يسخن مزيان، يدفى. بحال الاثناء نمشي نصايب واحد السيرو او كريم اللي غنسقي بها الكيكه من بعد. فهنا عملت كاس ونص ديال العصير ديال الكليمونتين. ضفت عليها معلقه مع مراش كبيره ديال المايزينا، ومعلقه ونص مع مريش تا هما السكر سنيده. وغنعملو فوق العافيه. انا مبغيتهاش تعقد، غير شويه تجي ثقيله وصافي. دازت تقريبا 40 دقيقه الكيكه طابت. فدابا غنزولها، كتجي هشيشه ومزيونه ولذيذه كذلك. غنعمل تقيبات في الكيكه هكا باش تشرب لنا العصير اللي غادي نسقيوها منه. ضروري يكون العصير بارد والكيكه سخونه، او العكس، تكون الكيكه بارده والعصير يكون سخون، هكا باش الكيكه تشرب لنا كاع داك العصير اللي كنعملو فوق منها. كنخليها تبرد واحد شويه ونعاود نرجع نسقيها مزيان. ودابا نقطع لكم واحد الطرف صغير باش تشوفوا الكيكه كيف جات. جات هشيشه تبارك الله. الله يعطيني الصحه. غنضيف شويه العصير، تعجبني شويه تكون حامضه. فدابا غنفوتو النيطواياج. انا هوت كاع لي بواط وغسلت مزيان لي زيتاجير. غسلت لي بواط كذلك وغنمسحو. بديت بلاباغاي سانسيو، لاباغاي تاع القهوه. ودابا لي بواط مسحتهم مزيان وغنرجع كل حاجه لبلاصتها. في الطاجاخ الاول عندي فيه سكر، اتاي سنيده، ملوزه وليتيزان. وفي الطاجاخ الجاوج عندي فيه لي كابسول تاع القهوه تاع لاباراي، الحليب. وهاد لابواط غنعمل فيها لا بريباراسيون ديال هوت شوكولات كملت ليا. من بعد ان شاء الله نوريكم كيفاش نعملوها.
هاد الحويجات الصغارين انا كيحمقوني، كنجيبهم معايا من هولندا من اكشن، جبت منهم بزاف بزاف. لتحت عندي دي مجوره صغارين، فكل مجور غادي نعمل فيه شي حاجه. هادو لي برودوي تاع النيطواياج حتى هذا جبته معايا من اكشن، كان حماق على اكشن، بلوكار، كاسا، لا ميزون دو موند. المهم كنجيب من تماك حويجات تاع النيطواياج مزيانين بزاف لي سيرفيات. هادو دي بواط غنعمل فيهم العولة تاع رمضان، العدس، الجلبانة، الفول، حمص، شعرية، كنور. مهم اي حاجة كنحتاجها ماشي غير رمضان دائما، فكنعملهم في المنزل التحتاني كامل. والحاجة اللي بقات كنعملها في البلاكا تاع العولة. هادو دي بواط كيكونوا عندي فوق الفران، فانا كخويتهم وغسلتهم، من بعد نعمرهم عاقلين بيقطروا شي شويه ونرجع عندهم. بحال الاثناء نمشي نغسل البوطه حتى هي نحيدها عليا، نعملها واحد البودوي ومن بعد نغسلها ونعمل لها شويه الخل باش تبقى شويه بيض. فدابا نرجع كل حاجه لبلاصتها. يبقى لي الليفي خصني نغسلو البوطاجي، فانا عملت شويه جافيل وغنحكو. هاد الليفي مسكين قديم بزاف بزاف، مشالو كاع لا بيوص تاعو، عنده تقريبا اكثر من 30 سنه، لكن الوالده تاعي الله يرحمها كانت محافظه عليه باقي عاد يشعل. هذا الراديو صغير، هادو لي بتي تروك تاع الديكوراسيون صافي تاع السرجم، الجو مزيون هاد النهار مشمش. هادو بقالات نتاع العطريه كلشي خويتهم وغسلتهم، دابا غنمسحهم وان شاء الله غنعاود نعمر فيهم عطريه جديده ديال رمضان ان شاء الله يا ربي الكريم. دابا البقالات مسحتهم، غادي نرجع كل حاجه لبلاصتها. فعندي هنا شويه الكركاع، شويه اللوز، الشوفان، اي حاجه كل حاجه كنحتاجها في الخبز والكاطو. زريعه نتاع نوار الشمس، زريعه تاع القرعه، زريعه الكتان، لوز ايفيلي، المهم اي حاجه كنحتاجها للخبز، البافو. وهنا ندير واحد الخلطه خفيفه نتاع الزرارع ديال الخبز، كل حاجه كنعمل بها شويه شويه شويه. حبوب الشيا، وهكذا كنخليها ابا وقتاش ما عجنت غنديكوري بهم الخبز ان شاء الله. هادو الزرارع ديال الكعك كنعمل بهم مره مره دي تيزان، كيجيو لذاذ بزاف، نافع، حبه حلاوه والبسباس. هادو لي سيرفيات تاع الكوزينه كنت غسلتهم، فدابا غنطويهم ونجمعهم. هادو تقريبا كلهم جبتهم من هولندا تقريبا، كل ما مشيت مهم نجيب معايا واحد المجموعه. هادو لي بتي تروك مزيانين بزاف كنحتاجهم الكوزينه نعلق فيهم الحويجات. هادي ديال الخبز وهكذا سالينا. اوريكم كيفاش جات الكوزينه من بعد هاد النيطواياج. الكوزينه ديالي صغيره ولكن ما معمرهاش بزاف.
فيها غير الحاجات ليسونسيال اللي كنحتاجهم صافي فقط. هاد لو كوان تاع القهوه واتاي والكاطو، وهاد لو كوان عندي فيه العطريه، الفران وحويجات اللي يحتاجهم الفران تاع الكاطو والخبز، زرارع وصافي. الحمد لله ساليت واخيرا الحمد لله. فعلا الراحه النفسيه تامه بعد ما تكملي شغلك كلشي كيرجع كيشقشق كيضوي. باردون في الرجي ديال الجافيل وديا كاع ضيعتهم كاع كليتهم، ولكن ما عندي ما كانش الحل، ما نقدرش نستعمل لي ليكات ما كنحملهمش. المهم ماشي مشكل، بلاتي ندير لهم سيبو كريم غيرجعوا كيشعلوا. يلا خليكم دابا نمشي نضرب واحد الدويشه ونجي نشرب كاس قهوه. هاني سيبو كريم لينا بزاف. هذا سالات لا فيديو ديالنا ديال اليوم، نشوفكم مره اخرى، الى اللقاء.